الوجهة ديالنا هاد المرة هي منطقة إمسفران المحبوبة لدى محبي الطبيعة والجبال. زوار هاد المنطقة اللي كيزيد عددهم أكثر من الآلاف السياح في السنة والأجانب، بما فيهم الرحالة المغاربة وكذلك منهم أنا. ولهذا قررت أنني ندير عليها فيديو لأول مرة، حيث هاد المرة الثالثة اللي كنزورها منطقة إمسفران، وكما تسمى بجبل كاتدرال لأنه على شكل كنيسة من حقبة الاستعمار الفرنسي. هذا الجبل للعلو ديالو 1868 متر على سطح البحر. هذا النهار قررنا نزورو هذه المنطقة اللي تتبعد على بني ملال ب 94 كيلومتر. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم كل ما يتعلق بالمصروف النقل والتخييم والمبيت. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم مسار الطريق. في هذا الفيديو غادي تعيشوا معنا مغامرات وغادي تزوروا معنا واحد القمة للعلو ديالها 1868 على سطح البحر، ومضايق واضح انصار وشلالات واضح انصار. فرجة ممتعة. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد، في خرجة جديدة، منطقة جديدة إن شاء الله. اليوم غادي نخرجكم الكاتدرال إن شاء الله إمسفران، اللي جات في النواحي ديال أزيلال، يعني ما بين أزيلال وبني ملال. اليوم جمعت الباكتاج ديالي كله، يعني اليوم العيد الصغير، يعني عيد الفطر، داير مع الاصدقاء ديالي اننا غادي نتلاقاو في المحطه ديال انزكان مع 7 العشيه، باش الكار اللي غادي ديماري ديال بني ملال، حيت الوجهه الاولى هي بني ملال، عاد من بعد غادي نشدو ترونسبورات الاخرين باش نوصلوا للكاتدرال ان شاء الله. يعني الكار غادي ديماري مع 10 الليل، غادي نجمع داكشي اللي باقي خاصني نلبس هو هذاك، ونديماري لمحطه انزكان باش نشوفوا الكار مع 10:30 اللي غادي ديماري، ونشوفوا شحال داير، على الله ما يكونش غالي. ايوا تلاقاو في المحطه. من بعد ما جيت محطه لقيت الكار كيخرج مع 9:30، كاينين الكيرا الاخرين كيخرجوا مع 10:30. قطعت في هذا الكار ديال السوق ترامين ب 820 درهم على حساب اعياد مناسبات 120، لقيت ليه ب 150 درهم. غادي نمشي مع هذا الكار، واخا بحال هذا النوع كيكون كيعطر، ما كاينه تعطيره حتى توصل لبني ملال. المهم الثمن ديال الكار 130 120 درهم. لماذا نحن هنا؟ سؤال صعب، سؤال صعب، سؤال يراودني. اهم حاجه هو تشطر بنادم على راسو. جيتي تشطر تقاتل قلب، الثمن اللي رخيص. شوف الكار اللي الكيران بحال ما تعزل ليا الكار هذا مخير على هذا، انت وزهرك، انت والزهر ديالك تلاقى في الكار، تلاقى في الكار يعني واعر، وتلاقى باقل ثمن، تلاقى في الكار ما فيه ما يتشاف، وتلاقاه بالثمن. المهم تشطر وزيدوا تشطروا حتى تطيحوا في الكار شي واحد مليح، طريق السلامه نتشوفوا ثاني بني ملال. الخير عليكم، واخيرا وصلنا لبني ملال.
يعني من 11 الليل وديمارا مع 11 ما وقفش بينا كاع، حيت الطريق ما كاينش القهاوي محلولين مع هذا الحجر الصحي من 8 الليل حتى لسميتو ما كاينش القهاوي. ايوا دابا حنا وصلنا لبني ملال وباش ندخلو نشدو الطاكسي لواوي زغت ان شاء الله. قررت انا والدراري قبل ما نمشيو للطاكسيات ديال الواوي زغت اننا نفطروا بعدا بني ملال، واللي كان الفطور ديالنا كاس كبير ديال اتاي مع ما كيبيعوش البرارد. شدينا كاس كبير ديال اتاي الواحد ونص خبزه فيه كاشير فرماجه بيضه مسلوقه، واللي تقام علينا الفطور ب50 درهم حنا 6 الناس. لا ما عنديش مع البيض. قال لي صور ولا ما لقيت. ما صورتيش باقي صور. قال لي صور بقيت كنصور في البلاك ديال الطوموبيل. صوروا والله غادي اليوم غيخديهم خليو ضربوك عاوج عينيك مشى عندك الله خليو ضربوا لي هو اللي الطاكسيات دابا يحشموا يضربوني يعني. الله يعقل عليك هذا صوروا ما كينيغوسي. واوي زغت. قال لي طاكسي كورسا يديكم حتى الكاتدرال 8000 ريال. فين حسبت ليها لقيت 66 درهم لواحد. تقريبا هي هذيك 10 دراهم من هنا لواوي زغت، من واوي زغت ثاني لتيليكيت ثاني بشي 400 على الفرا 60 درهم. بحال يزيد علينا زيد عليك ديال تسنى نديوه لواوي زغت، نديوه لواوي زغت نبلاصيو نقداو كاع داكشي اللي خاصه. عاد هو ثاني قال لي بلاتي يشوف شي مول الطاكسي ثاني اللي يدير معانا هادشي. بعد ما وصلت لواوي زغت كنتسنى الاصدقاء ديالي معايا، حيت حنا 6 البلايص الطاكسي كيهج غير 5 وهما شدوا طاكسي مجموعين، وانا جبت هاد الطاكسي اللي الثمن ديال الطاكسي من بني ملال لواوي زغت 30 درهم. من بعد ما تقدينا كاع داكشي اللي خاصنا في الحانوت، الخضره والدجاج، شدينا الطاكسي. ها هو الطاكسي هو اللي كانوا جاو فيه الدراري، ودار معنا النيتي يوصلنا معاه حتى الكاتدرالي ان شاء الله. والثمن باقي ما محددش، غنخليه لكم حتى نشوفوا الثمن شحال يخليه لينا. يعني يحسب لينا من واوي زغت حتى الكاتدرال توصيله وحده باش نتهناو، حيت اصلا الترونسبور بان لينا قليل والدراري باقيين كيتسناو فيه الفوق. يعني تقدروا من بني ملال تقدروا تفاهموا مع الطاكسي اللي غادي يجيبكم هنا، يدير بكم كورسا ديريكت، يحطكم هنا تقداو داكشي كاع اللي خاصكم، ديروا كورسا ديريكت. شوفوا الثمن بشحال، 40 45 فرانك 35 فرانك على حساب نتوما والشطاره ديالكم. يعني كتمشاو من 4 الصباح حتى 6 الصباح. من بعد ما ضربنا الطريق مع الطاكسي اللي هزنا من واوي زغت، اللي هزنا يعني كورسا، كنا عطيناه 240 درهم. يعني ما بيعش الا جينا نحسبوا غنتلاقاو اننا
يعني اقتصدنا شويه، وفي الاخر ديال الفيديو غادي نعطيكم ديتاي بديتاي يعني شحال استهلكنا ديال الفلوس حنا 6 الناس. المهم جينا عند واحد السيده هنا، جيت الجد ديال حسن، هي جات هنا فاطمه، سميتها فاطمه، يعني باش نامنوا حتى حنا لي طونط ديالنا الا كنا ضاربين الصومي ولي كورج. والواد ها هو بقى لتحت، واخا الصومي مخبي شويه شجر، ولكن حتى نضربوا ليه الهيه ديالو، وديك الساعه نضربوا ليه التصاوره. المهم لي طونط 20 درهم، الشومبر عندها 100 درهم الليله. هاد حسن حتى هو كيكري لي طونط ب 3000 ريال الطونط، فيها طابي فيها المانطا، يعني الناس اللي ما عندهمش الماتيريال موجود هنا. صباح الخير عليكم، مرحبا بكم، صباح جديد، تريب جديد، صومي جديد. اليوم ان شاء الله غادي نفطرنا، نضنا مع 5:30 ديال الصباح فطرنا، باقي الدريه تيفطروا، وان شاء الله غادي نديرو الصومي ان شاء الله الصباح بكري، دابا مع الصباح مزيان باش الماء يفيض. بقاو معايا ما تمشيو فين. كاك اكشن باش نديرو الصومي مع هاد الصباح بكري شويه، واخا الشمس كتبان ليا طلعات، واخا 6:30 ديال الصباح، يعني الشمس طلعت بكري، يعني عمرنا الماء اللي خصنا، حيت الصومي ما كاين لا ماء لا والو، كونوا باينين. زينا مع شويه التمر، شويه الزبيب على حساب سميتو، شي لعيبات هانتوما، ها بحال هادشي. يعني عندنا واحد ساعتين ديال الصومي، المستوى ديال الصعود بين وبين، يعني ماشي شي صومي نيت قاصح، ولكن كل وحده كيفاش كيجي. المهم تلاقاو في الطريق. بالنسبه للطريق ها هي مطراسيه من الجيت ديال حسن، كاين اللي تلف كيصدق، حيت كاينين جوج طرق، كاينه طريق كدور على الصومي من اللور جيت لي كورج، كاينه طريق مطراسيه اللي مطلعاك حتى لواحد القنت، واحد المرتفع. عاد ديك الساعه كتبقى الخدمه ديالك.
بالنسبه للزعتر والزعتره موجودين على الطريق هنا، غير هو واحد الاشاره الله يرحم لكم الوالدين ما تقلعوش من الجدر ديالو، حاولوا تجيبوا معكم شي مقيس صغير وقطعوه وهزوا داكشي اللي بغيتو، اتكلوا على الله. هو موجوده على الطريق ديال الصومي الفوق. ها هو تاني الزعتر والزعتر. بالنسبه لواحد الجليسه ها هي، يعني كتضرب واحد الساعه ديال لا مارش ديال الطريق وكتجلسوا، كتجيو كاينه جليسه هنا باش كترجعوا السفل ديالكم، من بعد كتكملوا تاني الفوق. تما عامر هي حنا دابا طالعين للصومي. بالنسبة للساعة الثانية هي هادي، يعني كتكونوا ضربتوا واحد ساعة المكانة حتى ساعة وربع، كتلاقاو مع هاد البليصة هنا كتستراحوا فيها باش كتبقى لكم طلعة ديال الصح ديريكت للصومي. المنظر البانوراميك هنا اللي بغا يضرب شي تصاورات مع هاد هنا والفوق تاني، وباقيين بلايص اخرين تاني الفوق مع هاد الجبال بحال البركانية، يعني دايرين بحال لي غورج. ايوا طريق يعني دابا عاد كتبدا الطلعه ديال الصح، كتشوفوا بنادم يضرب صباط صحيح طالع على قدم باش كنكونوا راجعين من طلوع الشمس. دابا الشمس داكشي القضيه. بالنسبه للطريق ها هي مطراسيه تتبعوا غير الطريق، يعني باينه الطريق مطراسيه، يعني يمكن تلاقاو بعض المرات مع شي علامات. بالنسبه للوقت اللي درنا 55 دقيقه غير ديال لا مارش، يعني بحال قلتي ساعه المقاله كتبقى ساعه اخرى. هادشي غير لا مارش، كنحيدو هذاك الشيء اللي جلسنا، يعني ما كتحسبش، يعني فين كتسمع ساعتين غير ديال لا مارش من الديبار حتى يعني حتى الصومي. بالنسبه للطريقه قربنا ما بقى والو الصومي، الدراري باقيين جايين معنا. عندكم واحد الطريق اخرى مختصره اللي عندهم صحاب الطوموبيلات تقدر من جهه الحوانت تسول على الطريق اللي طالعه يعني الطريق ديال زاويه حنصر، تقدر تحط الى غادي يبان لكم، غادي نقدر نزومي لكم في المونتاج واحد البلايصه اللي هي تحط الطوموبيل ديالك وتضرب الطريق وتختصر وتضرب لك الصومي، يعني ماشي في وقت كتير، يعني في وقت قليل غتنقص عليك الطريق الى عندك الطوموبيل. جمال بعقلو. بالنسبه للصومي ها هو صافي، بقات لي هاد الطريق وطلع للصومي. الريح في الصومي هنا كاين الريح بنيت، بالصحة وراحة.
والراحة. الصحة والراحة. الصحة والراحة. الصحة والراحة الدراري دياولي، الدراري دياولي، على سلامتكم. يلا طلع. فوتي غير تما، فوتي تما ما كاينش الريح. لا انا ما كاينش الريح. طلع صافي يلا اجي. غير كولوندير كاين تما. ايه الناس ديالي، جروب ديالي. يو برافو. يو يو يومين سير بالصحة والراحة. محمد صحة وراحة. شي كلمه للناس السي محمد. خليو بلاصتكم نقية كيف درت انا، اي واحد يقدر يديرها. اللي جا معاه شي زبل ثقيل نزلو معاك خفيف. السلام عليكم. الله يعطيك الصحة. بالنسبة لي كورجا غادي نجمعوهم اليوم، غتبقاو معايا. يعني درنا الصومي غنجمعو معاه لي كورج والشلال. اللي بغا يديرهم كل حاجة في نهار يديرها، يدير الصومي في نهار ولي كورج والشلال يديرهم في النهار الاخر. حنا غادي نجمعوهم، يعني بغينا يعني ضيق الوقت جمعناهم. يعني كتخلي الهبطه اللي طلعنا منها من الفوق، وكاينه هبطه اخرى اللي كتهبطك من اللور ديال الجبل، ديال الجبل ديال امسفران باش كتهبط. كنهبطوا ديريكت، يعني كتهبط ديريكت لي كورج والواد اللي غادي اللور ديال هاد الجبل. غادي الواد اللي غادي سميتو اللي غادي جهه اللوزين. يعني الصومي هو بقى الفوق، كتهبطوا كتخليو الطريق اللي كترجعوا منها وتهبطوا مع طريق اخرى اللي كتهبطكم مع لي كورج والشلال. واخيرا من بعد ما ضربنا الطريق هبطنا ديريكت. يعني الواد الدراري تبارك الله كلشي كلاصه، كلشي تكرفص. الماء كلشي على الماء. ما طلعوا حتى ضرب واحد جوج اطرو قرعه الماء الواحد طلعوا معاك باش يلا الي وروتو القرعه ديال الي والقرعه ديال روتو، وباقي خصك الحساب. المهم وصلنا لهاد الواد، وهذا حنصار ان شاء الله غادي نقطعوه باش نطلعوا نديرو المضايق ونطلعوا الشلالات. بان محمد كاينه ضروري. بالنسبه لي كورج هما كيبانو يعني مضايق ديال واحد جوج جبال. هما هادو كيجيو يتصوروا فيهم الناس. هما هادو الناس نازله تما كيفاش. عندك لي كورج هما الاولين، وكتبقى غادي مع الواد حتى كطلع للشلال. وكع والله. يا ربي الله، يا ربي الله. فين هي الطريقه؟ ما بايناش. بالنسبه للطريق ديال المضايق كيبانوا لكم من الفوق، ولكن كتوصلوا للطريق اللي غادي للشلال
وكتخليوها هنا لتحت. هانتوما يبان لكم هاد الجدر ديال هاد الشجره وطيح يعني، وكتدخلوا بين هاد الزرب وكتخرجوا باش كدوروا ليها. وهنا الطريق ديال الشلالات. ايوا بالنسبه للشلال الفوقاني تلاقينا مع شي وحدين نازلين، قال لك الشلال الفوقاني ما بقاش يعني على حساب المناقص هذا العام، يعني قالك بلا ما تسقسقوا راسكم طلعوا حتى يعني ديروا تصاورات هنا والله يجعل البركه. داك الشيء اللي كاين صافي، داك الشيء اللي غادي نديرو يعني بلا ما نسخسخوا معنا الناس اللي جاو معنا. ايوا يعني هذا هو الطراجي كامل ومكمول ديال قمة إمسفران، لي غورج ديال وادي حنصال يعني، والشلالات ديال حتى هي ديال وادي حنصال. ايوا وقيلا غادي نكملوا الفيديو، ما عرفناش، ما كنحملش نكمل الفيديو انا، اللقطه الاخرى ديال الفيديو ما كنحملهاش ديال سهل الطراجي. ما سخيناش بكم حتى الفيديو اخر. وما تنساوش الخدمه ديالكم، شي تعليق شي حاجه تحفيز لايك، اللي باقي ما اشترك في القناه مرحبا بكم في الادغال ومع رجل البريه محمد كما كتشوفوا. ايوا تحيه من إمسفران الى طراجي اخر ان شاء الله. بيس ليكم.